عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على بطل العالم في المصارعة الحرة خبيب يقصف رئيس فرنسي ماكرون بآيات من القرآن. يعني كنا متشوقين باش نشوفوا واحد مسلم عنده سمعة كبيرة يتكلم في هذا المجال. ما شناهاش حنايا، ما شناها لا من لاعبين لا مدربين لا رؤساء، ما شناهاش كاع. شفتها انا من عند هذا، ما شفت انا لاعبين، انا لاعبين مشهورين في كرة القدم العربية وهما عرب مسلمين، شناهم في مكة، شناهم تضامنوا مع واحد في الماريكان كتلاته la police، صح ضامنتو مع اليسا ولا ما كيسموها هذيك بليسا ولا ما كيسموها في سوريا. بصح مع سيد الخلق، سيد الخلق اشكمش ضامنتو انايا؟ يا راك رايح ربي يخسرك في كلش، ربي يردك مكان والو. كان اللي يخمم مع الدراهم، كان اللي يخمم مع الشهرة، كان اللي يخمم، بصح هو ربي ما دافعتوش، دافع بكلمة تاع حق. ربي قال لك لو كان يبقى قلبك انت عندك امكانيات باش دير منشور تهز به فرنسا، ما نجمتوش. ما كاش اللي ينجم يدير منشور يهز به فرنسا، ما نجمتوش ديروها. علاه ما ديروهاش؟ علاه شا كاين؟ اصبحت الشهرة تاعكم خير من الرسول صلى الله عليه وسلم. الشهرة تاعكم في اليوتيوب ولا في الفيس، اللي قاضبين عندهم اليوتيوب، اللي عندهم الفيسبوك، اللي عندهم، اصبحت الشهرة تاعكم الشهرة تاع الجراو، الشهرة اللي تهضروا عليها انتم اللي تشوفوها باللي شهره وشهرة وكلش، هذيك اصبحت خير من الرسول صلى الله عليه وسلم. اصبحنا احنا خير من الرسول. شفت انا تكلمت على كيسموه على يوسف عطال، قلت يا ودي normalement كون ما لعبش. ناس دايرين commentaire، واحد يقول لهم هذا شوبير خبيث، واحد يقول لهم 100 هودي ولا شوبير. يا ودي ربي يشوف لهنا شكاين، ربي يشوف هنا. نتوما تحاربوا في شوبير خاطش يقول كلمة الحق، خاطش يكشف لكم سيدكم، وحنا نعرفوكم. كاين تا يوتيوبر، كاين les دوبارمان هما اللي كومونتو، هما اللي يدخلوا يكومونتو، نعرفوكم، انا عارفينكم بالواحد، نعرفوكم كاع كي دايرين. على هذيك ما تهمنيش هضرتكم كاع. المهم نحوس نوصل رسالة برك. راك تشوف بطل العالم، بطل العالم، ربي ناصره، ربي ناصره. كلمة الحق، قال كلمة وانتوما ما قلتو ولا كلمة، كانكم حاجة لا تخص، كانكم هذا الرسول صلى الله عليه وسلم ما يخصكمش كاع. باش ربي داركم ابطال، داركم نجوم، دار منا كاع العرب كاع كيما داروه، ما كاش واحد كاع كلمة. خايفين على الشهرة تاعهم، خايفين على الشهرة تاعهم، ما كاش واحد كاع كلمة هكا شابه، كاش واحد جرأ وتكلم. شو وين اليهود والكفار وين يسيونا؟ شو وين يسيونا؟ شو كيفاش يسيونا؟ كيفاش يريقلونا؟ يقول لك هاي ماشية معاها، هاي بشوية ماشية معاها. وين وجه بطل العالم في الرياضة فنون القتالية المختلطة الحبيب رسالة لاذعه لرئيس الفرنسي ماكرو ولا باكرو ولا ميكرو ولا ما كسموه، بعد تصريحاته المنهضة للإسلام وإصراره على نشر الرسوم المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم، على الرسول صلى الله عليه وسلم. كاش هو برك ليه هدر، يشوف فيه بلي هو هدر، كاش ناس واحد اخرين كاع كو تموت ليلى الزغبي ولا ما كيسموهم هذوك les chanteurs ما نعرفهمش والله، ما ليلى علوي ولا ما كيسموهم هذيك، يموتوا كاع يتضامنوا معاه ويديروا تصاويرها ويديروا موسيقى تاع حزن ويديروا هاك ويديروا. بصح الرسول انا باقي ما نعرف والله، ما فهمناش والله ما فهمنا. ونشر بطل الروسي المسلم المعتزل حديثا عبر حسابه الرسمي على الانستغرام صورة لماكرون مع رسالة دفاع عن النبي الرسول صلى الله عليه وسلم باللغتين الروسية والعربية. وشدد بطل العالم على أنه نحن، وين تكلم ودار رسالة، نحن المسلمين نحب رسولنا أكثر من أمهاتنا وأبائنا وأبنائنا وأزواجنا ومن جميع خلق الله سبحانه وتعالى. صدقوني هذه الاستفزازات سوف تخرج من أعناقهم وعاقبة للملتقين. يعني نقولوا باللي الابتزازات اللي دارها، وين شفنا كيفاش هو استفز المسلمين، هذا الماسوني وين استفز المسلمين. بصح شوف الرد كيفاش دائما، وين شفنا كيفاش ما كاش اللي دار هكا كيما شغل كاتب لا اله الا الله والتريكو ولا من، ما كاش اللي دارها، خاطيهم ما يعرفوش. كو يموت chanteur ولا يموت منا يهضروا عليه ويتضامنوا معاه، بصح الرسول صلى الله عليه وسلم كاش اللي يتضامن معاه، ما يتضامنوش معاه، يتضامنوا مع les chanteurs، يتضامنوا مع واحد، المهم يتضامنوا مع حاجة ما تخصهمش كاع، يتضامنوا مع هي ما تخصهمش. شت في غولي دار منشور على الناس اللي ماتوا تاع الترك، بصح ما دارش منشور على الرسول صلى الله عليه وسلم، ما دارش. لازم مناشير هكا، خاطر نتوما راكم امثلة للشباب، راكم امثلة للشباب. هذا محمد صلاح ما شفتوش دار، اني ما كاش واحد دار من العرب كاع، ما كاش لا les entraîneurs، لا ما كاش اللي تجرأ ودار. حنا لهنا الاتحادية تاعنا طالبت باش حلم باش يلعبوا مع فرنسا، هما يعايروا في الرسول، هما يلعبوا مع فرنسا. زيد رانا معاكم، زيدوا عايروا. هما يعايروا في الرسول وحنا لعبنا مع الهود، هما يلعبوا مع الرسول وحنا لعبنا مع الهود. راك تشوف كيفاش mais ولات في واحد اللي يبغوه ولا كلش محلول، معليش لا معليش، هذا الشوبير ما كان والو. بصح اغلب الجزائر فيها 45 مليون جزائري، الجزائر فيها 45 مليون جزائري. انت عاجباتك بصح تسمع 20 مليون ماشي عاجبتها، انت عاجباتك 20 مليون ماشي عاجبتها، 40 مليون ماشي عاجبتها، عاجبتهم مليون بصح 44 مليون ماشي عاجبتها. راك تشوف كيفاش؟ وهذيك تاع هاكا وتاع هاك وتاع هاك، اودي ما تاجروش، اودي راكم ديروا صوالح صعاب، راكم على جال الدراهم، راكم هذه في اليوتيوب يديروها جماعة، يديروا هاك ويديروا هاك وراهم يديروا هاك، يلعبوها يهضروا يقول لكم شوف جماعة، شوف وشوف، والله العظيم من اجل الاموال. شتو تاع مين تلعب jeu هكا، تلعبه تاع حرب العراق الامريكانيين، ويصيبك باللي انت قاضي تاع الامريكاني وتعبس وتقتل الامريكاني، الامريكاني يقتل الامريكاني، راك خاسر. ولا يقول لي يدير لك كتاب تاع الستين يقول لك كون ما تعبسش عليه راك خاسر. هذو اليوتيوبرا، معظم اليوتيوبرا راهم يديروا هذيك تاع هكا وراهم يديروا هاك وراهم يديروا هاك، باش من اجل الاموال ومن اجل les abonnés واجل هذو الصوالح برك. حرزوا رواحكم منهم هاد الناس، ما يهمه لا جزائر لا اسلام لا رسول لا والو، خاطرهم يديروها بزاف. شو يدير لك هاك ويدير لك هاك ويدير لك هاك، يلعبها باه يفهمك، يقول لك شوف بنادم شوف وهاك. حرزوا رواحكم منهم هادو راهم شهرة تاع ماسونية وتاع المسيحية، خاطر ما يبوش لي يهدر كيما هكا، حنا نهضروا كيما هاك، حنا ندير لكم هاك، خاطر هما ما يبوهاش هذه هاك، حنا رانا ندير لكم هاك. نعطيكم معلومات اليوتيوب كيفاش ينشر في الماسونية وينشر في المسيحية. لازم دير هاك ولازم هاك ولازم هاك. يكرهوا كلمة تاعها، يكرهوا الاشارة تاعها. حنا انا نبدا من نهضر ندير لهم هاك، خاطش يعطونا كيفاش نهضروا، يعطوك. شوف الصحفيين قنوات الاغلبية يديروها، واليوتيوبر الاغلبية يديروها، يدير لك هاك. حرزوا روحكم منهم، هذه باش يكون على بالكم. هذو الخباثه هذو من اجل اموال تاع يوتيوب ينشر لك بطريقة غير مباشرة، يدير لك هاك ويدير لك هاك ويدير لك هاك، اموال. واللي كيسموهم les abonnés والمشاهدة باش يطلعوا. بصح حنا ندير لكم هاك، هما فارضين عليهم. يقول لك باش تقعد معنا لازم تمشي لنا الشهرة، تمشي لنا الاشهار تاعنا. ها الماسونيه، ها يدير لك كيما هكا. شو جماعة، حرزوا روحكم منهم هادو. حنا نديرو لكم هاك. هذه نديرها لكم عليها، خاطر انا نعرف اليوتيوب مليح، نعرف اليوتيوب مليح. حرزوا روحكم منهم.